بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين. أعزائي التلاميذ، اليوم إن شاء الله غنشوفوا درس في اللغة الفرنسية. وهذا الدرس إن شاء الله غنشوفوه في كتاب Mes apprentissages en français 3e année l'enseignement primaire، يعني السنة الثالثة ابتدائي. كما كتعرفوا أعزائي التلاميذ بأن الأسبوع الأول كيكون عبارة عن أسبوع تشخيصي، باش كيتعرف الأستاذ على التلاميذ جيدا وكيعرف المستوى الدراسي ديالهم واش محتاجين شي دعم أو لا. ومن خلال هذا الأسبوع التشخيصي كيعرف بأن التلاميذ ديالو واش يقدروا يواكبوا المستوى الثالث أم لا. ومن خلاله كذلك كيقسم المجموعات ديالو، لأن ضروري في كل قسم كيكون تلميذ متفوق، تلميذ متوسط، تلميذ ما نقولوش ضعيف، خصو شويه ديال الدعم. نبداو بسم الله ان شاء الله. اول درس غادي يكون هو l'évaluation et la compréhension orale، التقويم ديال التعبير الشفوي، التقويم والدعم ديال التعبير الشفوي. هانتوما كتشوفوا عندي هنا واحد 4 ديال لي زيماج، 4 ايماج. اول حاجه غادي يطلب منكم الاستاذ هو يقول لكم observe les images. observe les images هي لاحظوا هاد الصور. يقول لكم لاحظوا هاد الصور، لاحظوها جيدا. من بعد كتلاحظوها جيدا يقول لكم que vois-tu sur ces images. que vois-tu sur ces images. اش كتشاهدوا في هاد الصور هادي. بالنسبه للايماج الاولى، الايماج الاولى يعني هنا عندي واحد لاسين اولا واحد المشهد. مشهد بالعربيه كنقولوا مشهد، اون فرونسي كنقولوا لاسين. هنا الاستاذ غيقول لكم où se passe la scène. اول سؤال في هذا المشهد هذا où se passe la scène، فين وقع هذا المشهد هذا. qui sont les personnages، شكون هما الشخصيات ديال هذا المشهد. que font-ils، وشنو كيديروا. ملي كتشوفوا هذا المشهد كنلاحظوا انه كيوقع في الساحه ديال المدرسه. نقولوا la scène se passe dans la cour de l'école. la scène se passe dans la cour de l'école. يكون هذا هو الجواب ديالكم. هنا السؤال الثاني qui sont les personnages، شكون هما الشخصيات ديال هذا المشهد. qui sont les personnages. les personnages de cette scène ce sont des apprenants ou des apprenantes، يعني المتعلمين أو التلاميذ أو التلميذات. المتعلمين أو المتعلمات أو التلاميذ أو التلميذات، يعني هنا عندي des apprenants et des apprenantes. que font-ils. se présentent. ils se présentent يعني كيقدموا بعضياتهم، كل واحد كيقدم راسو للآخر. بحال اللي كنتلاقاو في الاول ديال السنه كنتعرفوا بهذه الطريقه، كل واحد كيقدم نفسه للاخر. بالنسبه لا دوزيام ايماج او لا الصوره الثانيه de quelles affaires s'agit-il. de quelles affaires s'agit-il. هنا قال لك شنو هما الادوات اللي كتبريزونطي لنا الصوره اولا اللي كتشوف هاد ليماج هادي. هنا غنقولوا ce sont des affaires scolaires. ce sont des affaires scolaires. les affaires scolaires هما الادوات المدرسيه كما كتشوفوا هنا دي crayons de couleur، une paire de ciseaux, une gomme, une trousse, un cahier
لو ليفر، ان كارطابل. يعني ادوات مدرسيه او بيان سو سون دي زافير سكولير. يعني بالعربيه كنقولوا ادوات مدرسيه. انا بريزونطيتهم لكم. ملونات، محفظه، كتاب، دفتر، لا تروس، مقص، بير دو سيزو، اون غوم، ممحات، أعيد دي crayons دي couleur, une paire de ciseaux, une gomme, une trousse, un cahier, le livre, un cartable. Et donc ce sont des affaires scolaires. Image 3 بالنسبة للصورة الثالثة يطرح لكم هذا السؤال. Que fait cette fille? Que fait cette fille? هاد البنيته هادي شنو كدير؟ هذا هو السؤال. اش كدير هاد البنيته؟ كوفي سيت في. الجواب ديالكم خصو يكون سيت في بريزونت لي نومبر دو سا فامي ا سون امي. هاد البنيته هادي كتقدم الافراد ديال العائله ديالها للصديقه ديالها. تقدم أفراد عائلتها لصديقتها. أفراد العائلة ديالها هما هنا في هاد لافوتو هادي، في هاد الصورة هادي. إذا الجواب غيكون cette fille présente les nombres de sa famille à son ami. بالنسبة لإيماج 4 الصورة الرابعة عندنا هنايا السؤال اللي يقدر يطرح عليكم الأستاذ هو que fait cet enseignant. شنو كيدير هاد الأستاذ أولا المعلم؟ que fait cet enseignant. Cet enseignant se présente à ses élèves ou bien à ses apprenants. يعني كيقدم راسو للتلاميذ ديالو أولا المتعلمين ديالو. كيقدم راسو سي بريزونط هي كيقدم راسو à ses élèves ou bien à ses apprenants ou bien apprenantes. كنتمنى يكون مفهوم. بالنسبة للتمرين الأول اللي هو فيه الملاحظة ديال هاد لي زيماج لاحظوهم وكنقولوا شنو واقع فيهم اولا شنو اللي كيحصلوا فيهم عبر طرح الأستاذ الأسئلة. تقريبا غيكونوا هادو هما الأسئلة ديال الأستاذ على هاد لي زيماج. هنا ننتقلوا للأسئلة اللي عندنا هنا لتحت. Mets-toi à la place de ces enfants et présente-toi à ton camarade ou bien à ta camarade de classe. Mets-toi à la place de ces enfants et présente-toi à ton camarade ou bien à ta camarade de la classe. قال لك هنا دير راسك بلاصة هاد الأطفال وقدم راسك الأصدقاء ديالك أو الزملاء ديالك في القسم. هنا خصك تقول je me présente. مثلا إلا كنتي بنيته غتقولي je m'appelle فاطمة، je m'appelle كنزة، je m'appelle أي اسم. المهم الاسم ديالك. غتقولي j'ai 9 ans ou bien 8 ans على حسب التلميذ ديال الثالث العمر ديالو. j'habite حي الأدارسة. العنوان فين كتسكني، حي الأدارسة أي حي من الأحياء اللي كتسكني فيهم. هذه هي لا بريزونطاسيون اللي خصك ديري او اللي خص الطفل او الطفله دير، يعني التلميذ او التلميذه. Je me présente, je m'appelle Kenza, j'ai 9 ans, j'habite à حي الأدارسة. هنا كتبدلوا غير الأسماء، يعني الاسم ديالك، السن ديالك واش 9 سنين أو 8 سنين، والحي فين كتسكن. هذا هو التقديم اللي كدير. بالنسبة للسؤال الثاني
présente tes affaires scolaires à ton ami. أمينة sans E يعني ولد، هنا avec E بنت. دو طابل يعني كتقدم الادوات المدرسيه ديالك لصديقك اللي كيجلس حداك في الطاوله. présente tes affaires scolaires à ton ami de table. هنا غتقول ليه voici mes affaires scolaires, ma trousse, mes cahiers, mon ardoise, mes livres. Voici mes affaires scolaires, ma trousse, mes cahiers, mon ardoise, mes livres. نمشيو للسؤال الثالث. هنا Amina présente les membres de sa famille à son ami. Que dit-elle? Amina présente les membres de sa famille à son ami. Que dit-elle? هنا قال لك أمينة كتقدم الأفراد ديال الأسرة أو العائلة ديالها الصديقة ديالها. شنو غادي تقول هنا؟ Je te présente ma famille. Voici mon petit frère et ma sœur. Par exemple, إلا عندها أختها غتقول et ma sœur. Voici maman. Voici papa. Voici ma grand-mère. Voici mon grand-père. يعني هنا كتقدم العائلة ديالها كاملة. ها هو كتقول ليه voici mon petit frère، ها هو خويا الصغير. مثلا الا كانت الاخت تقول لها voici ma sœur، ها هي اختي. voici maman، ها هي ماما. voici mon et papa، ها هو بابا. voici ma grande-mère et mon grand-père. ma grand-mère هي جدتي. mon grand-père هو جدي. هنا كتقدم العائلة ديالها الصديقة ديالها. هنا observe l'image 4. هنا قال لك شوف التصويره الرابعه مزيان. que fait l'enseignant ou bien l'enseignante à ton avis؟ هنا قال لك l'enseignant اولا المدرس اولا الاستاذ شنو كيدير الاستاذ هنايا؟ واضح انه كيقدم نفسه من خلال الحركه ديال يدو على الصدر ديالو. اذا l'enseignant se présente. l'enseignant se présente يعني كيقدم نفسه. وهنايا شنو كيقولوا ليه في وجهة نظركم؟ imagine la réponse de apprenant ou bien les apprenantes à leur enseignante. هنا كيقولوا ليه enchanté monsieur، كيقولوا ليه متشرفين أستاذ. enchanté monsieur. إلى هنا أصدقائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الحصة. إن شاء الله كنتمنى يكون الفيديو واضح وتكونوا استفدتوا منه ولو قليلا. أنا كنحاول أنني نشرح شوية بالعربية شوية بالفرنسية غير باش تستافدوا، لأن السنة الثالثة البداية كتكون شوية فيها شوية ديال لو تراك، كيكون شوية ديال الارتباك. كنحاول نهضر معكم بالعربية والفرنسية باش يكون التوضيح أبسط بالنسبة لكم، وكنتمنى كالعادة تكون عمت الفائدة للجميع. وإلى اللقاء في فيديو جاي إن شاء الله.